أهلا بكم يا شباب، إن شاء الله هنعمل النهاردة رسمة جديدة. هتكون رسمة عبارة عن خدعة بصرية. أول حاجة هنعمل مربع. طبعا هنشتغل بالقلم الرصاص كله عشان خاطر يكون الشغل واضح قدام منكم الأول قبل ما نلونه. تمام، هنعمل مربع بالقلم الرصاص، وبعد كده هنيجي من نص المربع ونعمل خط بالشكل ده كده. هنقسم المربع لمثلثين يعني، وهنيجي الجنب التاني وهنعمل برضو خط بالشكل ده كده. يبقى احنا كده قسمنا المربع، وهنيجي من هنا كده من النص ده هنعمل 3 مثلثات زي ما انتم شايفين كده. وهنا برضو نفس الكلام، هنقسم الجزء ده ل3 مثلثات بالشكل ده. اوكي، ادي 3 فوق و3 بقوا تحت. هنيجي من الجزئية دي وهنعمل ادي خط 2 3 بالطول. هنسيب واحد فاضي يعني هنسيب اللي فوق فاضي، وبعد كده هنغمق اللي تحت منه ونسيب اللي تحت منه فاضي. نفس الكلام هنكرر الموضوع هنا برضو، بس هنعكس بقى، هنخلي اللي فوق اللي غامق، تحت اللي فاضي، واللي تحت منه غامق. هنا نفس الكلام برضه هنعكس، هنعمل اللي في النص هو اللي غامق والاتنين اللي على الطرف فاضيين، وهكذا. وهنفضل برضه لغاية ما نخلص المثلث من جوه. اهو زي ما انتوا شايفين، فوق غامق، تحت فاضي، تحت منه فاضي، تحت منه غامق. هنيجي هنا من نفس النقطة اللي احنا بدأنا منها، وهنعمل 3 خطوط زي ما انتوا شفتوا كده بالظبط. هنسيب الجزئية اللي في المثلث من قدام فاضية، وبعد كده نغمق اللي في النص، وهكذا. اللي تحت منها برضه هتبقى غامقة، واللي في النص فاضية، واللي تحت منهم نفس النظام. اهو زي ما انتوا شايفين كده بسهولة جدا. انا طبعا مشتغل بالقلم الرصاص في الاول عشان يكون كل شيء واضح قدامكم، وفي نفس الوقت لو في اي حاجة غلط تقدروا تصلحوها. احنا مشينا على نفس السيستم لغاية ما وصلنا لغاية النص، لغاية ما وصلنا لغاية المثلث الصغير اللي انتوا شايفينه ده. اوكي، احنا كل ده شغالين في النص اللي فوق. تمام، زي ما انتوا شايفين كده انا بشاور لكم على المناطق الفاضية والمناطق المليانة. هنيجي من نص المثلث اللي احنا الاخير اللي وصلنا ليه ده، وهنعمل مثلث تاني زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا هنا الجزئية دي كانت فاضية، تمام، يبقى الجزئية اللي تحت منها هي اللي هتكون مضللة. تمام، وهنعمل مثلث صغير خالص في الاخر كده، وهنظلله بالشكل ده. الجنب التاني بقى هنعمل نفس اللي عملناه هنا، نفس اللي عملناه في النص ده هو اللي هنعمله في النص ده. تمام، برضه هنشد خطوط كده، ادي 3 خطوط فوق بعض. برضه سيبنا اللي فوق فاضي واللي في النص ظللناه، يعني ماشيين عكس، يعني واحدة عكس واحدة. لو بصيت هتلاقي الأولانية من بره غامقة، اللي بعد منها فاتحة، اللي بعد منها غامقة، وهكذا. ماشيين واحدة عكس واحدة. وطبعا النص اللي تحت ده احنا عملناه عكس النص اللي فوق، يعني النص اللي احنا اشتغلنا عليه تحت ده عكس النص اللي فوق خالص تماما. تمام، زي ما انتوا شايفينه كده اهو. نفس النظام كده هنظل الحتة ديت. هنا برضو نزلنا بخط كده وخط كده، كأننا بنعمل مربعات داخل بعضيها، بس واحدة غامقة وواحدة فاتحة، واحدة غامقة وواحدة فاتحة، واحدة بنعمل فيها تظليل وواحدة لأ. أهو لغاية ما نوصل للمربع الصغير خالص اللي قفل معانا في النص. والمربع اللي في النص لو لاحظتم هتلاقي فيه مثلث غامق ومثلث فاتح. وهنبدأ بقى، أنا هشتغل بقلم ماركر تمام عشان يكون الصورة واضحة. عايز تشتغل بقلم حبر برضو عادي، مفيش مشكلة. قلم تحبير برضو هيكون كويس جدا، بس أنا اشتغلت بقلم ماركر عشان يكون الموضوع سهل. طبعا الشغل ده انتوا ممكن تشتغلوا بيه على سواء جداريات أو تشتغلوا بيه، ممكن تدمجوه في مانديلا، وممكن تشتغلوا بيه شغل عادي زي ما هو كده. زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. أنا بدأت بقى أظلل بالقلم الماركر. تمام، اهو بظلل كل الاماكن الغامقه. طبعا الرصاص سهل علينا كتير، الرصاص اللي احنا حطيناه في الاول هو تسهل علينا كل حاجه، سهل علينا المأمورية يعني، فخلانا نشتغل بسرعه وبسهوله يعني. طبعا انا مسرع لكم الفيديو برضه عشان خاطر وقت الفيديو ما يبقاش طويل، والفيديو ما يبقاش ممل يعني، وتستفادوا منه اكبر استفاده ان شاء الله باذن الله. اهو زي ما انتوا شايفين كده انا بدأت اظلل بقى الحاجات اللي انا عملتها بالرصاص. اهو هبدأ امشي على الخطوط كلها، والحاجات اللي انا عملت فيها اللي هي هتتظلل بتتظلل زي ما انتوا شايفين كده اهو. هنكمل لغاية تحت هنا اهو. كل ده تظليل الاماكن اللي مطلوبة مني اللي انا اظللها واظللها. هتشوفوا في الاخر يعني الشكل هيطلع جميل جدا جدا يعني، وشكل بيكون زي خدعة بصرية كده،
تحس اللي هو ايه يعني كل جزء لوحده، وجزء أجزاء طالعة فوق وأجزاء نازلة تحت، يعني حاجة جميلة جدا. وده الشكل النهائي للرسمة. أتمنى تكون عجبتكم، وما تنسوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب لو استفدتم، وأشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي إن شاء الله.